It was pretty darn awesome. Awesome. خرافي. مخيف. شيء فخم يعني مرتب. كان أكثر من رائع يعني أبدعتم صراحة. منظم. كان حلو. صراحة ال NGA كان جدا رائع. كركي. بجنن. NGA كثير روعة. My feeling as I saw the reality of the culmination of 3 years of work. أكيد المنسف يعني. شباب وصبايا مؤتة صراحة. أكثر شيء عجبني في ال NGA honestly، ولهذا ما كنت أتوقعه، ال fair من أكثر الفيرات اللي بستمتع فيها. حلو بال NGA الجامعة. شغلتين يعني، الفرقة كان الصبح هاي بأول يوم، والمنسف أكيد يعني هذا شيء مفروغ منه. أنا بفتخر بجامعة، إنه أنا هلا صرت فخور بجامعة مؤتة عشان شيء رائع زي هيك طلع. انه كان في مجال لل trainings، كان اعطينا sessions حلوة وتعرفت على كثير ناس برضو جداد كنت اول مرة بتعرف عليهم، فيعطيكم الف عافية. باسم بندك. Great plenary. Lollipop. منسف رائع. شاورما. موسيقات القوات المسلحة كانت لفتة كثير حلوة. انبسطنا انه جينا على مؤتة، يعني اول مرة بنيجي على الكرك. NGA كان مش طبيعي. يعطيكم ألف ألف عافية.